اخوي راح اخليها العصر. ايه خلينا نمشي نشتغل بالفلوس حتى يصير ربعنا يصير مساعدة واحد. كان عندي فلوس، يلا خلنا. وقف محمد وقف. شوف عندنا شغل وياك. شوف اعطيك فلوس ها وتصير ربعنا وتعوف ابو سوده. ها كان عنده 500 لاني ياهن وتصير ربعنا. انا بعد ما اعوف ابو سوده. هاي اذا دق عليك ابو سوده دوم ولا ترد. حذر. روح شويه وانا دقيقتين وجايك عندي شغله. اي والله خوش فلوس، وين ابو سوده؟ ها ابو الجمجمه انا عندي شغله شوي. يلا انا محبحب تانيني عندي شغله. محبحب هذا بعد انا صاحبه ابو الجمجمه فراح افصله. شوف اريد اختبره، اعطيني الفلوس راح احطهم بالجاده ها واحطهم بالجاده غير وقاعدين نمشي واشوف صديق مثل ولا اذا اخذهن بالله بعد ما اريد ادوم، واذا ما اخذهن لا اخليه وياي. هذا ما يريد، ها الفقر وين انت؟ يلا جاي جاي. هو قاعد يتكلم. الو هلا ابو جمجمه. ايه انا بالمكان اللي نسعى بيه. يلا اخوي بسرعه تعال ثانيك. حط الفلوس. امشي بسرعه ايش فيه؟ راح يوصل ابو جمجمه امشي. يلا هنا نحط. يلا اجي ابو جمجمه. وامشي حيل يلا. ها الفقر لأن الفلوس طايحة. وشيل فلوسك. حبيبي فلوس مساطة. لا يعني لا فلوسك ولا هاي. شنو فلوس مساطة؟ تها بس هذا مسوي لك اختبار اريد اشوفك بس انت ما نجحت بالاختبار وبعد ما اريدك. يلا من يلا. سوده خلينا نمشي. شو تريد؟ اعطينا مجال خلينا نتفاهم على هسه. يلا ابوي نتفاهم قاعد هنا. وسوده راح امشي لها بالليل نتلاقى. هذا ابو سوده. ابو سوده تجي البدله ورا النخله وانا البدله ورا النخله، من يجي منا انت تطلع له منا وانا اطلع له منا. ابو سوده ابو سوده. الفقر وين؟ وين طلعت؟ مع المقبلات الورا. ظهورها ساستك بين يدينا بعد ما تطلع منه اليوم ادقك دقة اخذ ثوري. صرتوا لي عليك انا المحفحف ما هو؟ يا صرنا تعال انت ثاني.